السلام عليكم حبايبي حبيبتي، j'espère que vous allez bien. Bon، ما شفتونيش، الغالب je suis fatiguée، c'est tout. راك عن بالك. دروك حبيت ندير معاكم خبز، voilà. Bon، كل واحد والطريقة تاع العمل تاعو. انا حطيت la semoule وحطيت الزيت pour l'instant. بعد ما خلطتو، bon، حطيت شوية ماء سخون في الخميره، شفتوها كيف طلعت، ونحطها لداخل. Bon، عجنتها غير شوية برك ودرت لها سوليفان ونخليها واحد نص ساعة ولا 3/4 d'heure، ça dépend. روحي خدمي الخدمة تاعك، خلاص نسير خلاص، ومن بعد ولي. شوفوا، انا جبت هذاك السنية هذاك، شفتو حالته حاله كيفاه، قاعدة نحك فيه. De toute façon هو عنده plus que 15، يعني la vérité هو حكم لي، mais j'aime bien السنية دا parce que ما يحرقليش الكاطو، الخبز، tout ça. Donc جبدته، انا قاعدة نحك فيه، ها شوية خرج وجهه، mais دوك يزيد يولي. J'ai fait la vaisselle، راني بديت. شوفوا البنات، voilà، دركا طلع. Bon، حطيت شوية زيت في البلاطو ودرك نقرص. Une fois قرصتو، خليته واحد 10 minutes، طلع شويه. Bon، حطيت له صفر البيض ولا jaune d'œuf كيما تحبوا. قاعدة ندير له في الزيكزاك. درت له سينوج، الحبة السوداء. شوفوا البنات، كل واحد والطريقة تاعو. انا ما نديرلوش الحليب و le sucre، انا نحطو في la levure باش تطلع la levure tout de suite. Voilà، كل واحد الطريقة تاعو. Bon، bien sûr سخنت ال four شوية ودرك راني شعلته juste من تحت حتى يطلع لي الخبز. كي يطلع شوية نعسو ومن بعد نشعلو من الفوق. شوفوا دركا هنايا، bon، زي ما نحبوش بزاف خشين، كي يطلع بزاف ما نحبوش. Donc pour moi c'est bon، donc نشعل من الفوق. هاو كيف جا البنات. Voilà البنات، تاكلوا بالصحة ان شاء الله. هذا هو البيض اللي كيما هكا، هذه بو هذايا. واه البنات، خاوتي، خواتاتي، بناتي، نشكركم بزاف pour votre soutien على المرض تاعي. Les jolis commentaires اللي تبعتولي، ça me touche vraiment vraiment énormément. والله je savais pas بلي تحبوني وتخافوا عليا كيما هكا. Moi aussi, je vous aime beaucoup, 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 et ça me touche, ça me touche, ça me touche énormément. Vous pouvez pas imaginer. Je pleurais tellement quand je regarde les commentaires كيما هكا. Laisse tomber. Waouh, waouh. Je sens que je suis pas toute seule. عندي بناتي يخافوا عليا وخواتاتي خايفين عليا، et ça me touche. Je sais pas، ما لقيتش حتى les mots، à part pleurer de joie، ما لقيتش les mots والله. Voilà، نحاول البكي هذاك. المهم البنات، هاو كيف جا، ها هو. انا ما نحبش خشين بزاف. المهم je pleure والله de joie، de joie. Ça va، الحمد لله. البنات، بناتي، خواتاتي، واش نقول لكم؟ صحة بعد الفطور و tout à l'heure ولا demain ان شاء الله. Si ما تشوفونيش بزاف، c'est que je m'éloigne un peu des réseaux sociaux parce que je suis fatiguée. Et en même temps, il faut que je travaille, il faut que je mets quelque chose. De toute façon, ما نهربش بزاف et tout ça. صحة بعد الفطور، نحبكم، موت عليكم. Bisous bisous.